فرسولكم أعظم رسول، رسولكم أكرم مأمول، رسولكم أثنى عليه ربه في القرآن وإنك لعلى خلق عظيم، واختاره واصطفاه قبل البشرية جمعاء وقبل خلق آدم، اصطفاه قبل خلق آدم، حيث قضت الإرادة الإلهية أن يختم الرسل وأن يختم مطاف النبيين بسيد المرسلين. ولذلك تحدث عن ذلك صلى الله عليه وسلم فقال: كنت نبيا وآدم بين الماء والطين، وقال: كنت نبيا وآدم منجدل في طينته، فاصطفاه الله قبل خلق آدم وأثنى عليه في القرآن، حتى قال بعض العارفين: يا مصطفى من قبل نشأة آدم، يعني يا من اصطفاك الله قبل نشأة آدم وقبل خلق آدم، يا مصطفى من قبل نشأة آدم، والكون لم يفتح له إغلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. يا أمتنا الإسلامية في كل مكان، أناديكم في هذه الذكرى العطرة أن تتمسكوا بهذا الهدي النبوي، وأقسم لكم بالله لو تمسكتم بهذا الهدي النبوي فلن تكون بينكم كروب ولن تكون فتن أو حروب. إن ما رواه الإمام أحمد في مسنده بالسند الصحيح عن ثابت بن عبد الله أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء وقال: يا رسول الله، إن أخا لي في بني قريظة جمع جوامع من التوراة، ألا أعرضها عليك يا رسول الله؟ فتغير وجه النبي فقال له عبد الله بن ثابت: أما ترى أن النبي قد تغير وجهه وتأثر؟ فأخذ سيدنا عمر يقول: رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا، وأخذ يكرر ذلك حتى سري عن وجهه الشريف، فقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفس محمد بيده لو أصبح فيكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضللتم، أنتم حظي من الأمم وأنا حظكم من النبيين. قال عليه الصلاة والسلام وأقسم على ما قال وهو حديث صحيح: والذي نفس محمد بيده لو كان فيكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضللتم، أنتم حظي من الأمم وأنا حظكم من النبيين. ولو كان موسى وعيسى موجودين حيين ما وسعهما إلا اتباعي. صدقت يا سيدي يا رسول الله، لن نفرط في هديك. ندعو أمتنا الإسلامية في كل مكان أن تجتمع على رشدك وهديك، لأن فيه النجاة من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأنت الذي قلت: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. لكننا نرجو شفاعتك يا سيدي يا رسول الله، ونرجو رحمة ربنا بك، فأنت الطريق الذي وصلنا إلى الله وأخرجتنا من الظلمات إلى النور. لي في شفاعتكم يا سيدي طمع فاشفع لنا، نحن بعض من رعاياك، من آل بيتك فرع في كنانتنا، من زارهم نال خيرا من عطاياك، إنا نحبهم إنا نقدرهم في الذكر، وصى بآل البيت مولاك، إن المودة في القربى تجمعنا في جنة الخلد يا طه بأخراك. جئنا نناجيك نرجو الله في أمل، جئنا نناجيك نرجو الله في أمل،
فهل يرد فتى بالحب ناجاك؟ حاشاك يرجع من ناجاك دون قرى، أو أن يعود حزين القلب حاشاك. إن الخلائق يا طه بأجمعها لولاك ما رحمت والله لولاك. اللهم شفعه فينا بجاهه عندك، اللهم شفعه فينا بجاهه عندك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعل راية الدين. اللهم عليك بمن ظلمنا وآذانا، اللهم عليك بمن ظلمنا وآذانا. اللهم من أرادنا بسوء فاجعل تدميره في تدبيره، واجمعنا على الحق وانصرنا بالحق يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقا إنه الحبيب الشفيع صلى الله عليه وسلم، والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. صلوات ربي وتسليماته عليك سيدي يا رسول الله. أيها الأحبة الكرام، تعالوا بنا إلى